السلام عليكم يا احلى متابعين، شلونكم؟ شو اخباركم؟ هسه عبالهم قاعد ندرس. ايه، شلونكم؟ شلون الصحة؟ شلونكم؟ اليوم جينا انا وياكم وعلي شاكر تحدي. تعرف شنو التحدي؟ شنو التحدي؟ تحدي راح اغمض عين علي شاكر. ايه. تمام؟ انت صاحب التحدي. انا صاحب التحدي. طيب. وراح اعطيه اكلات، اذا عرفت الاكلة هاي مال البيت لو مال مطعم راح تفوز. شوف فوز بشنو؟ 25,000، كل اكله تعرفها تفوز 25,000. ايه، كل اكله اذا عرفتها هاي مال البيت. صدق. ايه. كل اكلات المطعم اعرفها ومال البيت اعرفها. تمام. يلا. خلينا نبدا التحدي، okay؟ يلا. جيب. بس انت تتفاوع. لا. ها؟ لا، جيب، انا شيء صدق. يلا. صدق ما اشوف. بس باوع. صدقني ما اشوف. راح اروح اجيب له الاكلة واجي، تمام؟ الاكلة شنو التحدي؟ شنو ها؟ التحدي؟ ما دا اشوف صدق. ما راح نسوي التحدي مال البيت وتحدي راح اجيب له المطعم، تمام؟ صدقني هسه كل شيء ما دا اشوف. ما تشوف ايش قد؟ ما ادري، ثلاثة؟ حلو. صدق ثلاثة؟ تمام، لا. تخيل يطلع ثلاثة. هسه جبنا لك اكلتين. okay. تمام؟ اكله مال بيت. اكله مال بيت واكله مال اكله مال بيت. اول واحدة ايش راح تعطيني، مال بيت لو مال برا؟ شنو هاي انت لوتي؟ يلا يلا، جيب جيب. شوف، اكله مال بيت راح اجيب لك اياها. ايه، اعطيني اياها. واكله مال مطعم، تمام؟ اعطيني واحدة. خليك اقسم لك اياها. تقسمها؟ إيه. تقسمها يعني مال مطعم. برجر، اول واحدة برجر. برجر. يلا هاك اكل. خلي الاشياء جيب. اكل. طين طين، انا ولا بارد، اكل يلا. عطية. عطي. هاي شنو، معضوضه هاي لو شنو؟ ما لا لا، انا قصيت هسه مالتك هاي، قصيتها والله. يلا بسم الله. يلا قصيت، اكل على راحتك، شوفها. بس عاد تجيب لي كلينكس. لا لا، ما بيك كلينكس، كل شيء ما بيه، ما لا. عليك. عاد تجيب لي كلينكس. اجيب لك كلينكس؟ بس. تمام. خل ذوق، ذوق. ذوق، اكل. شوف. هاي مال منو؟ الصمونه احسها مال مطعم. حلو. واللحم هم احسه مال مطعم. حلو. ما اعرف. بعد هسه شنو هاي؟ يلا مو وراك بعد اكله ثانية همبرجر. مطعم. مطعم؟ مم. حلو، هاي مال مطعم. مال مطعم. راح اعطيك اكله ثانية، تمام؟ هاك ارزم، اقسمها لك اياها؟ لا لا، عادي. يلا. شو هاي الصمونه هم زينة. ايه، ما احنا ناظر غلطك. بس انا بعد ما اختاريت. انت ما أنا دا اختاريت. أشك يعني. ما ايه، يلا اختار. لا. وافتح عيونك. افتح، اكل هاي وافتح عيونك. لا لا، بعد ما نختار. ها يلا. شنو هاي؟ دخت. دخت. دخت، اي انا ذيك الدوخ. دخت. دوخ. يعطي نفس الطعم. ايه، هسه تقدر تفتح عيونك، طيب؟ لا. تقدر تفتح عيونك. لا، ما اقدر افتح عيوني. لا، مو اختار. اي، مو انت اكلت من عندهن. ما اشوف شكلي نعرفهن. ايه. يلا okay. حجي، بس عاد تلمسهن. تلمس، مو انت ايه. طيب، الثانية. برجر تلمسه. ها، ها. الثانية الثانية تلمسها. هاي نفس البرجر ترى، لا تخاف، نفس البرجر. ابوك. انت شنو الاثنين جاي من مطعم واحد. لا لا لا، صدقني مال البيت، صدقني. بيش اشتريته؟ يعني مال المطعم ايش قد سعره؟ سعرها كل واحدة 2000 دينار، يعني هن 2000 وواحدة سويتها بالبيت، صدقني. البرجر واحدة جبته من ابو البرجر؟ لا لا، صدقني مال البيت، يعني لحم تازه، وذيك من المطعم، واحدة مال البيت وواحدة مال المطعم. حجي. ايه okay، الاول واحدة شنو؟ هاي مال المطعم. حلو، هاي هاي مال المطعم. هاي الثانية اللي اعطيتني اياها. والاولى؟ والاولى مال البيت. متاكد؟ جواب نهائي؟ جواب نهائي. تقدر تفتح عينك عزيزي. هاي الثانية وهاي الاولى. هاي مال المطعم. ايه، وهاي؟ هاي مال البيت. صحيح. صحيح؟ فاز 25، اي صحيح. yes، شلون عرفتها؟ انا قلت اعرف. شلون عرفتها؟ من ملمسها؟ لا. ها. حسيت مال المطعم ما طيبة. مال المطعم؟ مال البيت اطيب. صدق؟ اي، مال البيت دائما اطيب. حلو، فاز باول 25، هسه بس رصيدك 25. الصمونه مال البيت احسن من مال المطعم، شلون؟ يقوموا سووه بوبن يعني وسمسم هنا أنا السمسم شوف ايش قد كومن، وهنا أنا شويونه. رهيبة رهيبة. حلو؟ حلو. هسه اول واحدة فاز بيها، خلينا ننتقل 25 للثانيه. الثاني، تمام. يلا، هسه التحدي الثاني. التحدي الثاني، الاولى علاوي عرفه فاز 25، هسه الثاني شنو؟ الثاني شنو؟ الثانية بيتزا. بيتزا. بيتزا مال بيت؟ بيتزا اعرفها، هاي اصيدها. جيب. وبيتزا مال مطعم. جيب جيب جيب. ترى علاوي ما يدري، صدقوني ما يدري، تدري؟ لا ابد. شوف، راح نعطيك، بسم الله، اكل هاي. زين. قطعه صغيرة، قطعه. تجي تجيبها؟ هاك. كيف؟ مبينة ترى، هي مبينة شباب، ميري. لا. ترى احنا سوينا صغيرة يعني حرام بعد. ها. ترى ابو شوف، راح اغطك بشيء، اجي طيب. ابو المطعم ما راح تقدر تسوي لي مال البيت. طيبة. طيبة؟ طيب، حلو؟ الثانية. هاك زين. الثانية. هو يعرفها لان سوى حلقة ويعرفها. هاي الثانية. ثاني. بسم الله. هاي محترقين. شنو؟ شوف ورق هاي، هاي بيتزا شنو؟ شو ورق هاي؟ اي ما اعرف، يجوز مال البيت، يجوز لان انا بقى ترى لعبت بيه، فانت بعد اختار، هاي الاولى كلتها والثانية كلتها، اعطينا اختيارك. اذا عرفها راح يفوز ب 25. شوف الاولى إيه. نكهتها اطيب. يعني الاولى نكهتها طيب؟ نكهة بيها نكهة اقوى. الثانية ما بيها نكهه. بس الثانية عجينتها احسن من الاولى. الثاني. يعني هسه انت شنو هنا أنا يعني شلون ما تقول وعلى ضوء هذا زبده. الاساس انتم طبخكم طيب، فانا اختار الاولى مال البيت وهاي البيدي مال الثانيه، بس انتم ما تعرفون تسوون العجينة، ما عندكم فرن زين. والفرن الثاني سواها احسن منكم، فهاي البيدي مال برا والاولى مال البيت. متاكد؟ متاكد. افتح عيونك. لك شلون تعرف هذا الشيء؟ لك شلون تعرفه؟ شلون عرفتي؟ صدقني هو من الطعم اعرفه، من العجينة اعرفه مال المطعم. احنا العجينة. كثرنا اللحم هنا وايد، كثرنا بيها لحم. وقوه. ها؟ قوية صايره، بس نكهتها اطيب من هاي. وفاز ب 25 ثانيه، 50,000 صارت. ما تقدر لي بالاكل، لا تقدر لي. ما تقدر؟ ضياع كاش قدامك. يعني انت برايك منو طيب، مال البيت ولا مال المطعم؟ مال البيت اطيب. صدق؟ صدق، بس مال برا- كثرنا بيها لحم، حتى محترقين من ورا اللحم. حتى بيه فلفل طيب وهاي يعني. وهسه هنا تحدي فاز بيه علاوي. خلينا نروح للتحدي الثالث. الثالث. تمام؟ انا طابخ بمطبخهم اكثر من مرته. بسم الله. راح يغطي عيونه، okay؟ لا. يلا. هسه غطى عيونه. إيه. هسه التحدي الاكلة الثالثه، اذا عرفت هاي الاكلة الثالثة راح اضاعف المبلغ، اعطيك هديه مني لك. 50. يصير 100. 100، okay؟ يابا يابا. يلا، غمضت عيونك؟ اعطيني، غمضت. ما يدري. هي شنو هي الاكلة بالبداية؟ الاكلة فلافل. فلافل. فلافل مال مطعم وفلافل مال بيت. سهلة سهله، جيب. okay؟ جيب. اكل هاي الاولى. هاي الاولى؟ هاك. فلفول، عبالي لفه. لا لا لا، فلفوله بس. يا بالي لفة. لا مو لفه، لا. يلا بسم الله. اكل كل حياتك. طبعا هي شوف الاكل بارد لان احنا جبته وجهزت ثاني. طيبه. طيبه؟ حلوة؟ حلوه. راح يدوخ صدق، انت طابخ مطبخنا اكثر من عندنا. طيني. بس جيب. خليها خليها بيدي، خليها. ازم هذا يعرف من الملمس. لا، مو من صدقني الملمس. هاي صار بيها اثنيناتهم نفس الشيء، اثنيناتهم نفس الملمس. صار بيها اتفاق. اي. لا صحيح. إي، انا صار لازم اخمن اخمن. اي بعد ما اعرف انت. بسم الله. هم طيبة؟ لو مو طيبة. طيبه. شو تقول؟ بس اعتقد عرفت. لا. حضر لا. 50. حضر 50؟ حضرها. يلا. بس اسالك سؤال. إيه. وحده سوتها زوجتك ووحده جبتها من برا، صح؟ حلو. مال زوجتك هي سوت الحمص واشتريتها من برا؟ لا، هي جابت حمص. هي سوتها. هي هاي مال نقعتها. مرتك، وهاي الاولى مال المطعم، الثانية مال متأكد؟ مرتك، الاولى مال المطعم. متاكد؟ متأكد. افتح عينك. لك جواب صحيح. شلون عرفتي؟ عرفت من كمية من التقلاء ومن كمية الحمص انه هاي متشبعه بالدهن. مال واحد 24 ساعة قبل فلافل، وهاي لا، هاي متشبعه بزيت عادي يعني كانه ما بالطاوه. فهمت الفكرة؟ يعني هاي بيطلع هذا فلافل عرفت انت، هذا عرفت، هذا بس انت هنا فزت 100. 100. 100. خلينا نروح للاكله اذا الرابعة. غلبتني ايش تريد اعطيك؟ صدق؟ اذا غلبتني اضاعف لك هسه ها اذا غلبت يمحي اكو شيء. يمحي كل المبلغ. تمام؟ ما مستوى؟ قديم. يلا okay، راح اجيب لك الاكلة الرابعه. وهسه شباب جينا للاكله الرابعه، بس هاي علاوي اذا ما عرفتها انا 100% متيقن ما تعرفها. صدقني نفس الشيء. يلا جيب. اذا ما عرفتها الحين يمحي اكو شيء عندك. تمام. شنو واذا هي؟ عرفتها اضعاف ال 100 يعطيك. صار 200. 200. شنو هي التحدي؟ شنو؟ كبه. اوه كبه، شنو مال يعني؟ كبه مال مرقه. مرقه كبه، ما مرقة بيها كبة. بصل. لا لا ما بيها، لا لا ما يصير بيها. هذا شوفوه كبه. بس ما اشرب الماء، بس اكل الكبه. بس كبه. اشر على ياهي مال بيت ياهي مال لا لا ما يصير، لازم ما لا لا ما يصير. إيه. هاي هو لا، اكتبها اكتبها اكتبها. وهو يعرف. اكتبها راح اكتبها. اكتبها كتاب انا، صحيح. okay يلا. اعطيني اول وحده. راح اقسم لك، اعطيك الحشوه جوا تريد؟ اقسمها وحطها بالخاشوقه وانا الزمن. okay اوكلك؟ لا انا اكل، بس حط لي بالخاشوقه. هاك زين. بس روحي طفل. عاشت ايدك. okay. بس هاي هواية. كلها شوف ريحتها. بسم الله. طيب خاشوقه. خليك اقسم لك ذيك، اكل على راحتك، استمتع بالاكل. هاي ما تعرفها صدقني. ما تعرف. ما كذا شلون؟ لك هاي يمكن يعرف هذا اللوتي. يعني هالكبه هي صنعتها كلها؟ ها؟ مرتك واحدة واحدة هي صنعتها كلها؟ يا اي لو اي جبتها من كاملة برا. كاملة كلها من اللحم من الحشوه. هي سويتها بيدها. بيدها. هاك كل هاي الثانية، اكل على راحتك. هاي الاولى اكلتها. لو اكلتها؟ بس انا تعال هاك زين. اذا ما عرفت تنمحن المية. تمحي المية. تنمحي اكل ثاني. هي الاكل بارد بس شنو مبين طعمه. سؤال، ليش اعطيتني اللقمة الثانية قليله؟ اعطيك طيني اعطيك مو ما جت بدي طيب. عفوا. اجت يعني بس انا اعطيتك شوي قد خالد. واحدة منين جبتها؟ من برا؟ واحدة من برا والثانية سويناها بس نفس الطعم، انت شو تقول؟ يعني حتى المرقه من برا؟ حتى لا لا هي جبناها وسووا يعني بس مي، تعرف اضافتها وياها؟ يعني اضافه مي. إي، يعني ما تجي هي كامل. ها لا قصدك هاي المي. كاملة من المطعم. حتى المي. إي، حتى المي والثانية واحدة. حتى المي لان من المطعم يبيعون كبه. شوف، الثانية مال مرتك والاولى مال المطعم. الاولى مال المطعم. الاولى مال المطعم والثانية 6-2 مال مرتك. شوف، بحطيك احتمالات، يعني تقدر شويه. لا، انا مصر على كلامي، الاولى مال المطعم والثانية مال مرتك. افتح عيني. صارت 200. صار ال 200 لك، شنو؟ عرفت. تعرف، بس قل لي. عرفت. حتى ما الثانية اطيب لان بيها بهارات. صار 200. الثانية بيها صار بهارات. 200. اقوى 200. الثانية اقوى لان بيها بهارات. شلون تعرف؟ من الثانية من الطعام مال البيت يعتنوا اي شيء طيب مال البيت، من الاخير انت تسوي لي إياها. يعني هسه هذيك طيبة؟ مال البيت، مال مرتك اطيب. عرفها. وين مال البيت؟ وين؟ هاي مال البيت كلها هاي. اي، بس قصدي كنكهه اطيب، اي. بيها بهارات زايدة هاي. المطعم ما يحط بهارات، ما يستغل، ايش اسوي؟ بس مي. خل نروح للاكله الخامسه، ما اعرف، هاي راح يعني تدوخ بيها، okay؟ سويت 300 هذا فزت. راح وإذا كسرت؟ راح اعطيك 50، يصير 250. لعد ما اخسر كل شيء. يلا، okay. يلا، ما اخسر كل شيء. اذا خسرت تطلع ب 200، اذا خسرت تطلع ب 200. ما تقدروا لي، ما يقدر لي، قصدي طه. طيبه، اكل لذيذ مال البيت كله، مع العلم هي بسيط بس طيب، يعني اطيب من مال برا. هاي. اكل البيت دائما ينتصر، حتى بالنظافة تحس. إيه. بس اكو بعض المطاعم طيبة الصراحه. طيبه، بس أطيب من مال يعني البيت. اكو طعم نكهة بالبيت ما تلقاها بالمطعم، يعني دائما تعرفها، تلقطها، هاي مال البيت معروفه. بس هو غلط لو يجيب لي شيء مال البيت مصنعيه برا ومشتريه من برا ويقارنه ويا مال زوجته، بعد ما يلقطني. مثل ما تشوفون يا احنا متابعين، راح اجي الاكلة هاي، بس هاي يمكن راح تعرفها. شنو هي؟ هي الاكلة مرقه فاصوليا. وهاي اعرفها مليار بالمية. صدق؟ بس يمشي ما بيها بصل. لا، ما يصير الا بصل. واحدة مال برا واحدة مال البيت. اي، واحدة معلبه، تمام. او واحدة معلبة واحدة مال البيت. حلو، هسه فهمت السالفة. okay، هسه تعال، مبينة ترى سلمت، ما بعد نقول لها اكل هاي. شو اللي تحطه هاي؟ شوي شوي، اكل هاي، اذا عرفها هو يعرفها راح يصير حسابه 250. ترى تشابه المعلبه، خلي يكون بعلمك. هي الثانية. حلو. لا، يعرفها، okay. بسم الله، شوي باردة. هي كلها باردة حتى تجي. عرفت. الاولى. صار 250 مو؟ 250، واذا خسرت راح تنقص 50، يصير 150. الثانية مال برا معلبة. والاولى؟ الاولى مال البيت. متاكد؟ تقدر تغير لو مضطر؟ لا، انا مصر. مصر؟ افتح عينك. شو احسك فرحان؟ اي، افتح عينك، خسرت، افتح عينك. لا، أنا بعد ما متفق يعني. شنو؟ لا، يلا اعطيني جواب نهائي. خسرت. ما عليك، اعطيني جواب نهائي، الاولى شنو؟ بس الثانية ليش قوية؟ ما اعرف، بس وحلوة، الثانية حلوة. يجوز احنا سويناها، اعطيني. لا، ما يصير تسحب علي. هسه مو انا قاعد اغلطك انا. زين، عادي بعد افكر شوي اكثر. فكر على راحتك واعطيني الاولى ما شنو اكلته وشنو الثاني. قايل لزوجته لا تسوين المرقه زينه وحطي له، لا تسويها زينة وخليها تستوي، عرفت؟ شنو؟ الثانية مال مرتك والاولى مال مطعم، اي مال البيت. الاولى مال البيت؟ لا، الاولى مال معلبه والثانية مال بيت. متاكد؟ اي. جواب نهائي؟ نهائي. افتح عينك. لا. هسه يلا. لا، من تحت. غلطت، لا، غلطت، خسر 50. جواب صحيح هو، بس انا غلطته. لا. خسر 50,000. عادي، 50 شنو مشكله، عادي. 150. شنو هو؟ عجب. ابقى بنفسي، ابقى بنفسي. ها؟ ابقى ما على عرفت، ايش ما عرفته؟ ايش عجب؟ ما انا قلت انت يجوز لاعب علي. نقص 50 بس. تنقص 50. انا قلت لاعب علي. لك شو؟ لاعب علي، قلت تسوي بخلي مرته تسويها ما طيبه. شباب، لك هاي ما قلت فاصوليا ما حد يعرفها، بس بقى اكو. ورا انا عرفتها، صدق عرفتها. اي، فرقت. لا، طيب. اكو نكهة طعم يعني طبعا مو حسيت هاي خربانة تعبانة هاي، بس انا قلت هسه وقلت مال البيت، قلت خفطاها مخربها الي. خسر 50، ما عليه، يعني خلينا نروح للاكله السادسه، okay؟ يلا. خسر 50. ورقة ربحانه هسه، هاي 150. ورقه، تمام، خليني اجيب لك هاي يا اخي. بعد ما اثق بيه ابد ابد، ما اثق بيه شباب، لان هو انا قلت هسه هو لوتي، يعني شلون اقول لك، قايل لمرته. خربطك. اي، قايل لمرته شنو؟ قايل لمرته سويها ما طيبة حتى عبالها بس صوت كانت مبينة هاي مال شوشه وهذيك معلبه. شيشة شيشة. شيشه. شوشه. من ساعة لا خطأ، okay؟ غلطني، ما غلطت، انت غلطتني. هالمرة ما اعرف، اكو لعبه، شوف، هالمرة اكو لعبه. شنو هي هاي؟ ما اعرف، انت تدري يعني من اكلت ببيتنا شنو اكو اكلنا حامض حلو شنو؟ تمام، حافظك. تمام؟ عطني. شباب، هاي ما يعرفها. إيه، شنو هي الاكلة؟ دولمه. جيب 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 جيب. سلمى، اكو فرق سلمى. كذا كذا ما اكو فرق. أنها النعصة ورب الكعبة. ذاك اليوم شوف. قلت شنو؟ احنا سويناها نفس الهاي، لان احنا كنا من ذيك. جيب جيب. ها كيكل لزم هاي. الاولى. الاولى دوم نفسها ترى، صدقني. الثانيه. هاك، اعطيني هاي. اما البرة الثانيه. الثانيه؟ شنو الثانيه؟ الثانية ما يعني. غلطني. هسه غلطني. إيه. شو بارده. مو هو كان اثنيناتهم، اي. لا، ليش الاولى مو بارده؟ الاولى هم كانت بارده. عرفت. الفاصوليا ما طول بارده. ايه. وطلعت معلبه. لا، مو بس مو اكو هنا لعبه، ماكو واحد افترى الدولمه. اذا ما عرفت انت مو عراقي، اذا ما عرفت الدولمه. الاولى مال مرتك سلمني. جازم ما قلت ايش قد. شنو؟ ها؟ جازم هذا قال. الجائزة 50، لا 50 اعطيك. 50. يصير رجع 200، تمام؟ شنو الاولى والثانية؟ الاولى مال مرتك، الثانية مال برا. افتح عينك. قلت لك شكو شيء بارد معلب، دير بالك تجيب لي شيء بارد. من درجه الحرارة. يجوز احنا نسوي لا، مو انت ما الدولمه. يخص، صح. حطها بالثلج. علاوي ما كنت دولمتنا شغله، شغله ثانية ترى ما حد يعرف كلنا تعرف الدولمه. هسه راح اعطيك شيء واحد. وردك تعرفه مال البيت، هذا اخير واحد. اخير واحد، يلا. اذا عرفته مال البيت، لو عرفته مال المطاعم. يلا. تمام؟ يلا. احط لك فيه كاتشب لو ما يحتاج كاتشب شيء. لا، لا، هو خليه ساده. راح اقلب كنتاكي. ساده خليه. سادة؟ ساده، ما اريد الكاتشب وهاي تخربها. كل عرفن، كل عرفن. okay، خلينا نجيب كنتاكي واجي. يلا. مثل ما تشوفون شباب، جبت له كنتاكي. كنتاكي. راح يذوقه واريده يعرف هذا مال مطعم او مال لو مال بيت. بيت. هاي الاخيره، اذا عرفت هذا انا ادري بيك راح يصير اضعاف ال 200. 400. 400. واذا اخسر؟ اذا تخسر ينمحن شكو شيء. لا بشرفك. بس مو اختار صحيح وتطلع السالفه. لا، صدقني. حتى تخسرني. صدقني. جيب. الزم. الاولى. هذه الاولى. حطها هيدي. شنو هاي؟ كنتاكي. شو هاي؟ هيك قوي بس عظام. لا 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 لا، صدر، هذا صدر. صدر. اكله ما عليك، دجاج كنتاكي. ايش تمي؟ اشتمي على راحتك. يا. هسه اذا عرفها هذا مال بيت لو مال مطعم راح يصير اضعاف اضعافه. طيب هذا. ما اعرف، لكن ياكم ذاك يوم بالحرية ترى طيب هذا كنتاكي جبنا عنده. هو مال بيت. طيب ثاني، طيب ثاني. ماكو. ثاني ثاني. لا، هو هذا ذيك تعرف هذا مال بيت. اي، هذا مال بيت لو من مطعم. معقولة؟ عبالي اكو اثنين جاب مال بيت. صدقني هذا اذا يعني شوف راح اقول لك شغله صدمك، جبت مال مطعم ببيت، يعني اشتغل مطعم بس بيت. يلا ابلع على على قول. جاب من برا؟ من برا. تقدر تجيب مطعم بالبيت. يعني اكو مثلا مطاعم يسوون شنو مال بيت. بس قلت من برا، هذا مال برا. لا، جوز ما عليك سويته بالبيت، هذا اريدك تخير يا مال بيت لو مال ما مطعم. تشوف اصل. لا، ما اشوف اصل. فنك ما اعرف. اكل على راحتك. شوف. ايه. هذا مال مطعم ما إيه. يحط هاي النكهه. حلو. مو قاعد اقول لك يجوز مثلا المطعم شو هذا جبناه من يمكم هذا ترى مال البيت مشتغله. اي، ما يحط هاي النكهه. يجوز بعد كيفك. لانه هاي النكهة مبينة اعتناء بيتي، تطلع بيها حموضه تتبلها، كنتاكي شي يتبلها، يلغمطها ببيض ويقليها. حلو. هسه انت بعد بكيفك، اكيد على راحتك. تاكل سرمد؟ وين 400؟ وين 400؟ 400؟ هسه قل لي مال البيت لو مال المطعم، وبعدين انا اعطيك 400. اروح اجيب لك 400 واجي. اجيبها. اجيبها؟ لا لا. عوفه. ها مال البيت. متاكد؟ متاكد. 100% باع على راحتك، انت باع على راحتك. انا قلت لك. شوف راح اقول لك، لا لا، مو انا قاعد يعني صدقني على راحتك. مال البيت. متاكد؟ متاكد. يجوز مثلا اكو مطعم يسوون مال البيت. ماكو شي مطعم يسوي شيء. انت افتح عينك وشوف، افتح ما اكل اتعس المطاعم وباقوى المطاعم. هاي النكهة ما موجودة. افتح ما عينك. يتعبون نفسهم. جاهز؟ افتح عينك، شوف شكله، شوف شكله، افتح عينك شوف شكله هذا شنو مال البيت لو مال المطعم؟ مال البيت. متاكد؟ متاكد. نهائي. هذا مال البيت لو مال المطعم شباب؟ انت اختاره. راح اصدمك جائزة، okay؟ تصدمني بالجائزة إيه. ولا تصدمني بالحق؟ هو حصدمك يعني اذا فزت 400 انا فزت، واذا خسرت يلا. وانا اقول لك الف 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 خسران ويانا. راح لل 200. شوف. ونضاف فوقها ال 200. شو لك شلون عرف؟ جيب شلون عرف؟ 400، جيب 400. هسه عجبك 400 وتدلل، فاز انا ب 400,000. مبروك مبروك مبروك. تمام، وعرفوا كلهن. مبروك علاوي، مبروك. بعد واحدة غلطني بيها، قلت له انا ما تغلبني. خسر بوحده. لا، غلطني بيها هو. فاز ب 400. بس بدي اسالك سؤال، انت شلون عرفتها؟ لك بابا، انا اكل البيت اعرفه. بس قل لي شلون عرفتها؟ اي اكل تذوقه طيب مال البيت. مقارنة بالاكل الثاني. تدري احنا من نسينا هذا الشيء، المفروض نسوي كان مو طيب. مو طيب. ها؟ طيب. المفروض ها؟ اعطيني طيب. كنيز. شوف، ما طول انت جبت اكل مال مطعم وتقارنه باكل، اذا طلع ذاك الاكل اطيب منه اعرف مال البيت. يعني هسه انت شلون يعني عرفت هذا؟ عرفت يعني من هاي اطيب منه. من النكهة. من النكهه، هذا لو كنتاكي مال مطعم كان صار ما طيب. وأنا يعني يعني زفر يصير، هذا ما بي زفر. يعني شنو انت تنصح باكل المطاعم لو اكل البيت؟ صعب اكل البيت، بس اكل المطعم طيب. شلون عرفت؟ والله انا منصدم، قلت علوم ما يعرفون. لا تتحداني. بس باربعه. انا اقول لك بالحلويات اخسر. آه. بالحلويات. ايه با اذا هاي ايش قد لايكات توصل؟ اذا هذا وصل مثلا ايش قد؟ ايش قد تريد؟ ايش قد تريد؟ 200,000. 200,000؟ اي 200,000. 200؟ إيه. اذا وصل 200,000 راح نسوي لكم حلويات. اذا وصل 200,000 like ايه. نسوي لكم جزء ثاني مال الحلويات، بس الحلويات انا ما اعرف، يعني ما احب الحلويات كلها. راح اسوي لك حلويات راح مال البيت. ينصب علي. تدري انا اسوي لك كيكه؟ بس يلا. قلت خاف يعرف، راح اسوي لك حلويات مال البيت وحلويات مال محل. تقدر تجيب اي شيء يعني من برا وتسوي بالبيت. شلون وصلت؟ بس قل لي شلون ما اعرف. جاهز قدام الكاميرا لازم. ها؟ جاهز قدام الكاميرا. لا. لا، هو 400,000 راح اعطيه 400,000. لا أنا شفت 400,000. لا، هو انا ثاقبي. تاخذ هنا ننهي الحلقه، بس ما اعرف انا ضايج. تسوون like ضايج. like. عليه. ما حد like. سوي like، ولا وصلت 200,000 نسوي الجزء الثاني. بس قبل ما نختم وقف، اريد من عندك اشياء اسوي لي اياها. شنو هي؟ اريدك مثلا، شوف، انت ممثل. إيه. اريدك تسوي لي مثلا مال واحد شكله حزين. لا، شنو انت مسلم؟ لا، بس صدقني ما انت ما مسوي هذا الشيء. لا. سوي مال ولد مثلا أو مال واحد. ما يصير الانسان يمثل. تمثيل ترى هذا ما بي شيء. خليني اقول لك سالفه، لان الممثل لازم اولا يدرس الدور. انت ما دارس دور؟ لا، وين؟ ويدرس ليش؟ الشخصيه. انت مو قاعد تطلع امام الكاميرا؟ إيه، سهل. بس, خلاص. بس سلمى. انا عادة مقدم برامج مو زين، شنو الشيء تقدمه؟ يعني مثلا تجيب الكاريزما قوية قدام الكاميرا. ماكو، كلها كلاوات. لازم الانسان يقرا الدور ويقرا القصة ويقرا حتى حالته النفسية زين، انا اعطيك قصه. ويقرا من تقدر شنو يعاني. انا اعطيك قصة لا. مثلا. ما تقدر، ما تقدر، ما تقدر. صدق ما تقدر، ما تدبرها. زين، اوقف، راح اعطيك نفسي، تمام؟ انا احكي لك ممثلين عالميين. راح اعطيك تجرب لي اي تمثيل عجبته بقناتك، سوي قناتك تمثيل، انا وياك عيد، لا. صورناه. عيد عادي. انت وسلمى اجيب اسوي. اي، عيد عيد، اي، شنو احلى؟ بس يكون حلو، يعني انت يعني عاجبه. مو عاجبني، بس يعني هو حلو؟ احنا وين مثلنا؟ اي، شنو الحلو بيه؟ انا اتذكر شنو الفيلم. شنو الحلو؟ يعني انت شفت حتى لو سرمد، ترى سرمد خلف الكواليس، تحياتنا. اي. سرمد. هذا سرمد موجود. شنو احلى شيء؟ لا نوفل، لا. نوفل. سعد الحراوي. لا، ما اريد، يعني شيء غيره، تمثيل مثلا. زين، هو وعجبك انت. هو هواية صدق. هذا شلون نقول هاي؟ مال بوبشي. ما انا ما دا اتذكر، المشكلة إنه هواي مصورين، يعني ما دا شنو اتذكر. شيء حلو بضل ببالك؟ الطلاق، مشهد الطلاق. ها، صوره اجيبك، اعطيني هاي. لا، مو اوقف، انا اطلع مرتك. إيه، okay، راح اطلع مرتك. يلا يلا. شو اسم هاني؟ يلا، راح نمثل لكم. لا، انا شو اسمي؟ تعرف شو اسمي أنا بالمسلسل؟ جاسم. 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 يلا يلا. يلا، انا راح اطلع. لازم يطلع كل شوي اعلان، يلا. شنو أنا؟ عشان مرة رمضان كل شوي يطلع اعلان. يلا، okay، شنو مثلا نسوي من بداية المشهد؟ هو انت تقول لي جاسم لا. طلقني. تنميت عود لا، انا. جاسم طلقني، مو ما طلاق قص يطفى. يلا، okay، هسه انا اطلع اجيك. يلا يلا. جاسم طلقني. ايش بسوي؟ ايش بسوي؟ لا، هو جاسم هيك. جاسم. ايش تبين؟ هيك، ايش تبين؟ انا لازم ترجع تحط اللقطه. ايش اعلان؟ تبين؟ لا، ايش تبين؟ يطلع اعلان. اي، okay. يلا. طلع اعلان. يلا. جاسم. ايش تبين؟ انت من البداية كمل. انت تقول لي طيب، يطلع اعلان. حلو. طل. اي، حلو. يلا. يلا. جا. لا. اعلان. انت تحطها، لازم تقصها. حلو، يلا، ايوه، انا ما عليك، انا مش حق تطلقني. ما لك علاقه، يلا. اسالك. انت طالق. ولهنا لا. يا لا. المتابعين. لا، اتمنى تسوون like ولا تنسون تكتبون اراءكم ونشوفكم في فيديو جديد و bye bye. bye bye. bye bye.